يا حيوان. صف على الدبكة شباب. راعي الأول، راعي الأول. تحية لجميع الدبيتي ولشركات الاتصال من 9/3 ل 9/4. من 9/3 ل 9/4 تحكي والخط يوصل وبيقطع، سعر الدقيقة ليرة 4 والفواتير ترجع مليونة. ولي تحية لأبو فيصل وأولاده. يم دق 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 حاجة دق دق لي، يكفي بموبايلك بس تعلم لي، وإن كان الخط مشغول مسج لي، ليفتح على الثاني يشيل عيونه. يلا عينك على البنت ولك. الرجاء إخلاء الساحة من الأولاد. تحية لأبو أحمد ومرته الثانية. أيوة أيوة أيوة، أحلى اتصالات والله. الله يرحم أيام الثابت، الله يرحم أيام وينك يا وضعه، يرحم أيام الثابت يوم إنه نسمع ما نسمع، نسمع شي إنه، لكن بالقرش ندفع وظنه، اللي اخترع الجوال واحد حيوان. يلا ها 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 لعيون ابو دحام، لعيون ابو قاسم. لو فيني خبر خبر يا مخبر، الاتصالات تكسر ما تجبر، كان معذبنا ابن ابو مدبر، صار معذبنا دار ابو فلانة. يلا يلا تحية لدار ابو فلانة ولفلانة. من 9/3 ل 9/4 مثل الشاطر تحكي وبتدفع، سعر الدقيقة ليرة 4 والفواتير ترجع مليونة مليونة.